علي رئيس جمعية الصفا. وكنشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة اللي عطانا، هي هذه القاعة اللي كان اول مرة اللي كيشن مولاي الحسن اول تشين ديالو شن هذه القاعة هذه. والحمد لله القاعة جات واحد الوقت مناسب لهذا الحي هذا، حيت بعدوا الدراري بزاف وعن الانحراف وعن التدخين، وكنسهروا عليهم بكثافة باش الانسان يبعد من الانحراف ويدخل واحد الرياضة. كما شفتوا كيسهرنا على هذا ال stage هذا، عندنا لقاءات ماشي غير مبرمجه لحد الحد، عندنا لقاءات كل طيلة الاسبوع هنايا كنسهر عليهم انا فنون الحرب. وبهذه المناسبة كنشكر صاحب الجلاله على هذه القاعة اللي عطاونا. صراحة كان عندنا حلم كبير في هذه المنطقة اللي كانت عندنا صراحة ضايعة، وكنشكروا جميع المكتب ديال هذه الجمعية هذه، على راسهم السي جلال المرحوم، السي اكمير، السي حسن، السي الشرقاوي. وكنشكركم حتى نتوما اللي جيتو حتى نتوما ساعدتونا في هاد السهرة هذه ديال الاطفال البراعم الصغار. وان شاء الله مازال ان شاء الله نزيدو نعملوا اكثر على باش نطوروا المستويات في هذه المنطقة وفي هذه الجمعية، ولله التوفيق. تبارك الله عليكم وشكرا.